السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مهندس محمد الحوفي، مركز الحوفي للصيانة. النهاردة هنتكلموا عن عيب من العيوب اللي دايما بتظهر في المراوح، واتكلمنا عنه قبل كده، بس برضو يعني دايما اللي برضو الناس الجديدة ممكن ما يكونوش يعني اتفرجوا على الفيديوهات من القديمة بتاعتنا، فاحنا بنجدد دايما. تمام. اتمنى قبل ما نبتدي الفيديو ان كله يعمل لنا لايك وشير، ولو في اي حد لسه مش عامل لي متابعة يعمل لنا متابعة. لو في اي حد عنده استفسار عن اي حاجه يشرفني بالسؤال، وانا تحت امركم جميعا. ونبتدي الفيديو بتاعنا. بصوا يا جماعه، المروحه ديت جايه صاحبها بيقول لك كانت بتشتغل، وبعد كده ما بقتش بتشتغل غير لما اديها السرعه الثالثه، وبعد كده انزل السرعه للثانيه والاولى. طبعا قلنا قبل كده ان المراوح ديت على جلب، بتبقى جلب زي ديت كده، جلب صغيره كده زي دي. الجلب ديت مع كتر الشغل بتبتدي ان هي توسع، تمام، ويخش فيها وساخه، شحم يتجمد، الكلام ده كله تراب، تفضل تمسك على الاكس، تمسك على الاكس، يتقل لحد ما تبقى المروحه، شايفين الريشه بتقف في ساعتها تقيله. تمام. فطبعا تيجي تشغل السرعه الاولى تلاقيها ما اشتغلتش، تشغل السرعه الثانيه تلاقيها بالراحه بتتحرك بالراحه قوي، تديها الثالثه تلاقيها اشتغلت. هي انت كده بتحمل على الموتور، بتخليه يسخن، يعني هو تقيل فانت بتخليه يشتغل غصب عنه. مره في التانية في التالتة لغايه ما هتلاقيها وقفت خالص. انت كده بتحرق الموتور. يعني الحاله بتاعتنا ديت هي المروحه قطعت كهرباء خالص. طبعا المروحه دي مواترها اللي هي الفيتنامي، الالمونيا او التايواني ايا كانت، تمام، دي بيبقى فيها زي ملف حمايه في وسط الملفات ده، علشان المشكله زي ديت هو اللي يضرب والمروحه موتورها ما يتحرقش. تمام. فطبعا احنا بالفعل بنفكه دلوقتي، نعمله ملف الحمايات ونغيروا لها الجلب ونشغلوها تاني. في المراوح الرخيصه او الشعبي ما بيبقاش فيه الملف ده، فبالتالي لما تحصل مشكله زي ديت الموتور مع السلامه على طول، تضطر تغير الموتور. فزي ما قلنا، لو المروحه انت بتشغلها على السرعه الاولى ما اشتغلتش، يبقى دي عايزه جلب، ما تشغلهاش، غير لها الجلب. تكلفتها بسيطه، احسن ما تخش في تكلفه موتور. وارخص موتور النهارده اللي هو التعبان خالص بيتكلف عليك حوالي 300 جنيه. الموتور الفيتنامي النهارده بيخش ثمنه بيوصل لحد 650 جنيه تقريبا. طبعا اسعارهم غاليه، في حين ان انت لما تغير جلب القصه كلها هتكلفك في حدود 80 جنيه 120 جنيه حد اقصى، على حسب اللي انت عاملها عنده، حسب نوع المروحه، لان في مراوح بتبقى متعبه شويه او مواترها مزعجه شويه في تغيير الجلب بتاعتها. بس هي محتاجه حد يكون فاهم، لان ممكن دي تروح لحد يقوم قايل له ايه ده الموتور محروق وغير موتور. هو مش محروق، هو الفيوز ده عايز يتعمل ويتغير الجلب. في ناس ياما راحوا لناس ويقول له ده الموتور محروق وغير موتور، وهو لسه مش محروق ولا حاجه. تمام. هو عايز حد يكون فاهم. فاحنا فعلا هنفك دلوقتي المروحه واوريكم الملف بتاع الحمايه، ونشغلوا المروحه مع بعضنا ان شاء الله. بصوا يا جماعه، ده الاكس بتاع المروحه لما فكينا الريشه. يعني هي الريشه كانت مدياله عزم شويه ان احنا بنلفوه. بصوا هو بيلف يعني ايه، يعني عايز ان انت تلفه ببنزه، يعني فاهم، يعني هو واقف، يعني مفيش. ده اللي احنا بنتكلم فيه، ان هي قفشه، مفيش خالص. نتجنب الكلام ده يا جماعه. يعني بصوا مفيش ما بيلفش. تمام. فلازم نخلوا بالنا من قصه تقل المروحه ديت، ضروري ضروري ضروري. انا هنفك دلوقتي ونوريكم الموتور ان شاء الله من جوه. بصوا يا جماعه، ده الموتور. طبعا دي المواتير اللي هي الالمونيا. طبعا مش ده الكبير، ده الوسط، في منه اكبر. تمام. بس طبعا موتور محترم جدا، ملفاته محترمه جدا، الفينش بتاعه محترم قوي، من المواتير اللي بتبقى بتنزل في المراوح الغاليه بصراحه يعني. تمام. احنا دلوقتي هنفكوا بقى الموتور دوت واوريكم الملفات من جوه، تمام، بتاعته عامله ازاي. تمام. بصوا هنا يا جماعه، انا هنوريكم دلوقتي منظر الفيوز، يعني ان شاء الله يبان كده في الكاميرا. بصوا حضراتكم، اللي هو الابيض ده بيبقى مدفون في وسط الملفات. تمام. طبعا المروحه هنا كان فيها ملف قاطع كمان، احنا لحمناه بالفعل اهوت. طبعا زي ما انتم شايفين بيبقى كله شعر صغير قوي، يعني ممكن يبقى ملف قاطع وما تشوفوش، ساعتها يبقى شكرا للموتور. تمام. بيحتاج شويه صبر بس، خاصه ان المواتير الالمونيا لما بتيجي تفكها بتبقى من كتر الحراره السلوك بتبقى ناشفه، يعني ممكن انت بتفك الظهر تلاقيها كلها اتقطعت. فلازم يبقى فيها حرص شويه في الشغل، بتبقى فعلا يعني لازم حرص جامد قوي في المواتير دي بالذات، علشان ما تدخلش نفسك ان انت بوظت الموتور. تمام. احنا بالفعل دلوقتي بقى هنظبطوا الفيوز اللي انا وريته لكم دوت، ونغير الجلبه البايظه. احنا الجلبه القدامانيه اللي بايظه ماسكه في الوش، هي مش راضيه تطلع، هنطلعوها ونغيرها بواحده جديده. تمام. ونرجع لحضراتكم واحنا بنجرب المروحه.
هنا يا جماعه ديت المروحه بعد ما جمعناها وقفلنا الموتور وجمعنا المروحه تاني كلها. بص حضراتكم كده المروحه دي من اول سرعه بتشتغل على طول اهي. 3 سرعات شغالين تمام كده. احنا حيينا موتور وشغلناه تاني في وقت ان انت كان ممكن تروح لحد يقول لك ده موتور محروق، او ان انت لو هو موتور عادي كان يتحرق. ارجو ان يكون الفيديو ده عجب الجميع. لو في اي حد عنده استفسار عن اي حاجه شرفني بالسؤال. شرفتوني كلكم بالمتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله.